يقول لي هادو جا الزطم هاد الفيل ما بقاش كيحشم، ما بقاش كيحشم، ولا داير المغرب concept وكيطاكي على هاد الكراغله اللي حدانا. راه تا هو كرغولي، صحوا لي وقيلا المعلومة في التعاليق، تا هو ماشي 300 سنة وقيلا الدولة العثمانية استعمرتهم. ماشي مشكل، حنا بواسي اليدين، هادي ثقافتنا صاحبي، هادي ثقافتنا. حنا كنبوسو الناس الكبار يديهم، الاب الام العم الخال الخالة، كلشي، يعني كلشي. راجل في الزنقة في الطريق كبير كنبوسو له يديه، وهادشي عادي حيت هادي ثقافتنا وهكا مربينا، هادي ثقافة مغربية. سمع الكراولي تنقول لك، قال لك ام الدنيا شو كي دايرة، شوف شوف اللهم لا شماتة. شوف باللارج نتوما كتعشوا، شوف فين معشين، شوف شوف مازال الياجور كيبان، شوف لا حول ولا قوة إلا بالله صاحبي. شوف كنت منك أنا منحشم، بيتي من الدجاج ونخرج نشير على عباد الله بالحجر. حشم حشم، خصك تحشم أصاحبي، والله خصك تحشم. اجي نوريك هذا حي شعبي في مدينة عندها 12 القرن اللي هي فيها جامعة القروية اللي أول جامعة في العالم. اجي نوريك نساليك شي شوية في البلاصة فين كنكون أنا النهار كله كندوزو تما. شوف واش تبان لك شي ياجورة، شوف واش تبان لك شي حاجة. هذا حي شعبي، تفرج تفرج، شوف دي عينك، دي عينك في حي شعبي، شوف شوف تمتع ليا مع راسك. هذه مدينة فاس، هذه مدينة العتيقة عندها 12 القرن. شوف ما تقارنوش، ما تحاولوش تقارنوا راسكم بينا، ما تحاولوش تقارنوا راسكم معانا، راه حنا سنين ضوئية باش فايتينكم. معشين، شوف كيف معشين، شوف كي معشين اصاحبي. شوف كاينه شي 10 طوابق ولا 15 طابق والياجور ولا اللهم لا شماتة، الفقر ما كنتعايروش به، ولكن اصاحبي حشم على عرضك شي شوية، راك كتجبد سيادك في الفيديوهات.